أنا أبو حسن من كربلاء. الله الله الله، هنيئا لكم، هنيئا لكم، هذا الشرف العظيم. ندعي لك، هذا ندعي لك عند الإمام الحسين وعند أبو الفضل العباس إن شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله، سبحان الله، بارك الله الله. يبارك ونحن فيك، الله يبارك فيك. قلوبنا تهتز لجوار أبي عبد الله الحسين عليه السلام. نشكركم يا أخي، رزقنا الله زيارة الحسين عليه السلام، رزقنا الله جوار أمير وجوار مولاي الإمام الكاظم عليه السلام والإمام الجواد عليه السلام. نذهب هنالك إن شاء الله في الكاظمية، بيت صغير محقر جوار الإمام عليه السلام، أفضل من 1000 قصر في أمريكا. يا حسين يا حسين، ما أحلى هذا الاسم. حسين هو عيش، حسين هو إيمان، حسين هو الدين.